السلام عليكم، ازيكم؟ النهارده هكلمكم على المباراة اللي اتلعبت امبارح في الدوري المصري. أول مباراة كانت نادي سموحة ونادي الاتحاد، وقدر نادي الاتحاد يفوز بهدف مقابل لا شيء أحرزه في الشوط الثاني. كانت فيه هجمات من نادي سموحة ولكن بلا تأثير وبلا جدوى، والنتيجة تخلص 1-0 للاتحاد. المباراة الثانية كانت بين نادي زد او نادي الزمالك ونادي زد، وقدر نادي زد ان يفوز بهدفين مقابل هدف. الزمالك كان كسبان ولكن لم يحافظ على الهدف اللي جابه، وقدر نادي زد ان يستغل الثغرات اللي في دفاعات نادي الزمالك ويحرز بيها هدفين، وكده المباراة انتهت بهدفين مقابل هدف لفريق نادي زد. هارد لك للزمالك ومبروك لزد. انتهت المباراة معانا. كانت نادي سيراميكا كليوباترا على أرضه يقابل نادي بيراميدز. قدر نادي سيراميكا أن يفوز بهدفين مقابل لا شيء في مباراة تألق فيها اللاعبين بشكل كبير ويستحقوا الفوز. كده أنا خلصت معاكم النتائج، ودلوقتي هنشوف مباراة اليوم ومباراة الغد إن شاء الله، وترتيب جدول الدوري بعد انتهاء مباراة أمس. خليكم معايا. الجولة الداخلية النهاردة إن شاء الله الساعة 4، بداية المحل فاركو الساعة 7 مساء، المقاولين والأهلي الساعة 7 مساء. غدا سوف تستكمل المباراة بثلاثة مباريات: الإسماعيلي طلائع الجيش الساعة 4 مساء، فيوتشر وإنبي الساعة 7 مساء، المصري وبنك الأهلي الساعة 7 مساء. كده الفيديو بتاعي خلص معاكم. لو الفيديو عجبكم دوسوا لايك واعملوا اشتراك في القناة وضغطوا على زر الجرس عشان كل جديد يوصلكم، وشكرا. ويا ريت يعني بعد اذنكم، يعني انا بشوف ان انا بعمل فيديوهات ومفيش اقبال عليها ومفيش حد بيعمل لي بيبقى في تفاعل عليها، فانا عايز اعرف ايه السبب. لو كده انا يعني ممكن ما اعملش فيديوهات تاني عادي يعني خالص، يعني في الكورة، او ممكن ما اتكلمش في الكورة تاني. بعد اذنكم لو الفيديو عجبكم قولولي، لو ما عجب... لو فيديوهات بتعجبكم قولولي، وكده انا مش هعمل فيديوهات تاني في الكورة لو يعني، ودي حاجة ترجع لكم. شكرا.